اكتب كود اللي بيخلي البولت تتحرك. فاحنا هنعمل متغير اسميه speed، واعمل متغير تاني وهيبقى الدامج اللي هيبقى فيه الدامج اللي البولت دي هتعمله. اجي هنا اقوله في الابديت، في الفيكست ابديت، اقوله transform دوت translate عشان نخلي البولت تتحرك. عايزها تتحرك في قدامها يبقى vector 3 دوت up مضروب في التايم to delta time مضروب في السبيد، والكلام ده كله يبقى relative to self علشان تتحرك لفوق بالنسبة لنفسها، عشان البولت بتاع اللاعب بتتحرك لفوق، والبولت بتاعت الانمي اللي هيبقى عليها نفس السكريبت تتحرك لتحت في اتجاه اللاعب. نرجع للعبة نشوف الانمي ليزر، احط له برضو سكريبت بولت، اخليه سرعته حاليا بصفر والدامج بصفر. اجي عند البلاير ليزر اخلي سرعته ب15 والدامج ب20. نجرب نشغل اللعبة. هنلاحظ ان الليزر الاول تم اطلاقه علشان حددنا سرعته. هدوس على البلاير هلاقي البلاير شوتينج محتاج الليزر والشوتينج بوينت. هاجي اعمل جيم اوبجكت جديد جوه البلاير اسميه الشوتينج بوينت، واعمل من البلاير ليزر بريفاب عشان اقدر استخدمه. اجي اعمل فولدر جديد اسميه بريفابس، اسحب البلاير ليزر وانا معلم على البلاير، احدد له الليزر والشوتينج بوينت، اسحب البريفاب اللي اسمه بلاير ليزر واحطه هنا، واسحب الشوتينج بوينت واحطها هنا. اجرب اشغل اللعبة. نلاحظ ان احنا دلوقتي نقدر نضرب والليزر بتاعنا بيطلع لفوق.